السلام عليكم. الو السلام عليكم، كيفك ديومة؟ الحمد لله، كيفك انت يا ابو ذور؟ الحمد لله تمام، انا بحبك موت موت، بموت فيكي، بعشق التراب اللي تمشين عليها. وانا كمان كثير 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 بحبك. ديومة ديومة. نعم. يعني ما شاء الله ديما الصديقات والمعجبات من كل مكان. معاكي بدور وبدور اللي قبلها وامبارح واليوم وبكره، انت وكل نجومنا الرائعين. معنا يا بدور. نعم يا بدور. ديومة ألف ألف مبروك على التصويت، عملنا تصويت المدرسة وفزتي أنت بالمركز الأول. بتقول لك عملوا تصويت. كل السعودية بتموت فيك يا ديما، أنا بموت تسلمي فيك. تسلمي. بموت فيك يا ديما، أنا أحبك موت موت. بس بس يا بدور، بس بس بكفي، لأنه الظاهر بدور. لا بس يا بدور. أيوة يا بدور معك.